سلام صحاباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في la vidéo تاعي. كي راكم مع رمضان؟ كي راكم مع الصيام؟ في الحق رمضان قرب يكمل، غير انا داني ال retard. على بالي طولت عليكم بزاف، يسمحوا لي. رمضان شوية عندي ظروف فيه، ظروف خاصه. قولوا لي كي راكم مع الصيام، ولفتوا ولا لا؟ في بالكم ديروا في الكاطو وانا عاد جبت لكم الحريره وقلب اللوز. المهم انا كنت شوية ماشي زعما كنت لاهية ولا، بصح رمضان شوية يجيني صعيب فيه التصوير و les vidéos كاع، نبغي نلتها لصوالحي، صوالح وحدهم. قولوا لي شراكم، وراكم واصلين، وشكم كي la plupart تاع صحاباتي اللي هدرت معاهم في الفيسبوك ولا في الانستغرام surtout، هما اللي داروا لي courage باش ندير فيديو، زعما غير على خاطركم من طلبتوني. وشحال من وحده تقول لي حمبوك يا طلقي لنا فيديو ولا اليوتيوب ما يجيناش بلا بيك. هي قلت والله غير ندير لكم خاطركم وندير لكم فيديو. قولوا لي كي راهم نسابي، ويا ربي قلت لكم كي راهم نسابي وتفكرتهم، داري نسقسي عليكم غير نتوما. اليوم سقسيت على نسابي parce que رمضان زعما كيما نقولوا exceptionnel، حاله خاصه. على بالي بلي كاع نسابي راهم هايجين، كيما نسيبكم راه هايج، يهيج يهيج في رمضان. شنو نقول لكم، ما يوليش نسيبكم اللي تعرفوه. المهم هنا درت لكم دوره خفيفة على الكوزينة. هنا كانت الجمعه، راني موجده كلش هي ونسيبكم راه راقد، وكي راه راقد راني موجده هنايا تاع قلب اللوز تاع الشاميه، ما خصنيش نشعل الروبو على خاطرش راه راقد. وراني موجده ثاني في ال mixeur باش ندير المايونيز، ثاني ما خصنيش نشعل ال mixeur. هاو نسيبكم راه راقد، اش هو نوضع في رمضان. هي المهم انا نوض الصباح وجدت كاع صوالحي هنايا و نخلي زعما ميني نوض صاي بالخف بالخف نوجد. كنت درت الحريره، كنت وريتكم الصوالح اللي كنت موجدتهم. انا نوجد في الليل، généralement نوجد في الليل هكا، surtout من يكون عندي صوالح بزاف، من يكون عندي كل زعما باغية ندير حريره والطاجين ولا و les entrées، باغية ندير كلش، ايا نوجد في الليل، نقطع والصباح غير نطيب، parce que من رمضان شوية زعما شوية يغلبني، وتاني باش نلحق، على خاطرش اذا درت كاع هاد الصوالح حتى نوض الصباح impossible يقدني الوقت نقعدو بلا فطور. بالك الفطور نديره حتى مع السحور، من الناس تسحر انا نوض نفطر. ايا قلت لكم تاني ماشي كل يوم نوجد كيما راني ندير دروك كل شيء. عندي نهار فيه chargé ندير فيه الحريره وهذا macédoine وال plat غير، ومن بعد غير ال plat اللي نبدله، غير ال plat اللي زعما نقعد ندير كل خطره حاجه. sinon les entrées ندير تاع يومين، الغدوه des fois نزيد غير حاجة عليها، زعما par exemple اليوم درت بيتزا، الغدوه نزيد حاجة خفيفه. ال macédoine نكذبش عليكم ندير تاع يومين، واذا بقات ثلاثة نهار ثالث ما نقولش لا، نديره نهار ثالث normal. الحريره ثاني ندير تاع يومين ثلاثه، لا بقات 4 ايام ثاني ماذا بيا الحمد لله. نقول نسيبكم هذه جديدة ويقول لي من بنينه. المهم ما خبراش نقول له جديده، على خاطر خبرته يقول لي لا، خاطرهم في دارهم ولفتهم عزوجي دير لهم نهار حريره ونهار شوربه، وانا من سابع المستحيلات لكان نقدر نوض الصباح ندير حريره نعاود الغدوه نوض ندير شوربه. المهم impossible. اي قلت لكم كنت غاسله الكسوة في الليل وشغل صاي نعست رقدت، والصباح عاد نشرتها، parce que الماء راهم يطلقوه غير في الليل كاع، تم نغسل جوج خطرات، البيضة ننشرها وهذيك ال noire نديرها تنغسل ونخليها الصباح عاد ننشر. ايا وكي كملت جيت خملت la chambre. انا des fois كي نبغي كي يكون عندي نهار chargé نزيد نكمل عليها وندير هكا ménage خفيف. راك تحسبوا في رمضان زعما نسيق وهكا تحت الصوالح، وقال لك وين شاف احمد، والله ما نعيي روحي. انا زعما ملي كنت صغيرة رمضان شوية يضرني الصيام، يفشلني، و des fois تضرني l'estomac، تحرقني شويه. زعما راني مرا وراني ندير ال courage وني نوض ونطيب. ايا قلت لكم طيبت هذاك اللي كنت موجداته قد اللي ناض نسيبكم، وخملت la chambre وسيقتها، وراني نوريكم زعما في السيوجيه تاعي، غاسله الكسوة ودايره ال ménage ومطيبه. وش نقول لكم، راكم حاسبيني كل يوم ساجيه كيما هاك؟ والله لا، هذا الحية اللي درتها اليوم غادي نرقد عليها 3 ايام، غادي تشد لي 3 ايام وانا مريحه. الله غالب، قلت لكم انا رمضان كيما هاك. وثاني زعما. Des fois نقعد نقول زعما هايا نقي وساجيه وشاطره، عاود نقعد نقول زعما شتاه غادي يعطوني جائزة نوبل ولا غادي يديروا لي في الجنان ولا تاج فوق راسي، زعما شتاه شاو زعما هذيك يسموها اللي راني نضل واقفة نطيب ونقي، زعما شتاه هي. راكم عارفين حنا النساء كي شغل هذوك الهرمونات كل خطره واش يجيب لي راسي. اي هذه هي، زعما درت لكم من كل حاجة درتها، درت لكم غير هكا غير لقطات. كملت التسياق وهنا كان وقت العصر باش تشوفوا باللي ما ساجيه ما والو، اللي ساجيه تكمل صوالحها على 11، انا وقت العصر عاد كملت التسياق وني جاية نصلي. وكنت partagيت معكم هنا هاد البلاصة اللي درتها انا، هادي نديرها من رمضان لرمضان، ماشي زعما ركن الصلاة parce que غير في رمضان ولا لا، parce que رمضان نبغي هكا ندير اجواء نتاع رمضان، sinon تاع كل يوم باينة نصلي normal، بصح في رمضان نبغي ندير هكا فانوس، نبغي ندير هذاك الضو هذاك هكا حاجة متبدله. Déjà رمضان كي يجي يبدل لنا كلش، شهر من العام يبدل كلش. ايا ونصلي ونقرا القران، زعما باش نختم المصحف خاصني نقرا القران مع العصر. انا الوقت اللي ساعدني زعما هذا هو الوقت اللي كل وحده وش يساعدها، نقرا مع العصر ونقرا في الليل، على خاطرش انا في رمضان ما نشعلش ال télé، ما نتفرج والو، ما نتبع لا مسلسلات لا حصص، ما عنديش ما نتفرج. المهم ال télé ما ينشعلش، اذا نسيبكم شعله هو يتفرج صح، بصح باش نشعله انا même كي يكون يتفرج انا ما نتفرجش معاه. تما في الليل كي نقصر نشرب غير ديك القهوة ونعاود نخسر، استغفر الله، نعاود ندير نقرا قران ونقرا مع الفجر. وهذا هو فطوري تاع اليوم. درت الهضرة بدات تتلف لي. درت المتوم، كنت partagيته معكم déjà في la chaîne تاعي. متوم تاعي يجي شباب بزاف، يجي بنته خير من تاع العريس، صاي بديت نشكر في روحي. ودرت ال macédoine ودرت des entrées والحريره جات مزينتها. في الحق الحريره تاع النهار الاول تاع رمضان جات شنقول لكم، تقول ما ماشي انا اللي درتها، ما فيها حتى بنه كاع ماشي شابه. حتى الغدوه زدت عطرتها وكاع، ومع اللي تزيد تقعد في الفريجيدير تولي بنينه. ايا كي نفطر نغسل المواعين. انا كي نغسل المواعين بالك العيشه، ماشي بالك، كل يوم ça y est كي نغسل المواعين ونروح نتوضا يأذن العيشه، زعما نبطى باش نكمل المواعين. نغسل المواعين على الصح، نقي cuisinière، نقي كاع داك الحيط لي parce que قدام رمضان نقيت la cuisine. ايا قلت خاص كي مور رمضان تقعد لي نقيق تما، كي نكمل نسيق الكوزينة ونقيها مليح، نقي ال potager، نخمل الفريجيدير، زعما هذا الروتين كل يوم نديره، parce que في النهار ça y est هذاك ال ménage اللي وريت لكم اللي كنت ندير فيه زعما خطره في 3 ايام ولا 4، des fois 5. ها والله على نكذب عليكم، ما هذه هي، هذا رمضان سبحان الله. وهنا بغيت ن partager معكم غير هكا واحد ثلاث خطرات ولا مانيش عارفه تاع فطور، ماشي كلش، ماشي كاع كي طيبته ولا غير la table، غير باش هكا تدو des idées. وثاني قلت لكم صحاباتي كانوا كل يوم يقولوا لي عطينا حاجة جديدة ولا راكي طيبيها. L'essentiel ماني ندير لا حاجة جديدة لا والو، كاين صوالح partagيتهم معاكم كيما هذا الدجاج، هذا ال cuisses farcies اللي كنت partagيته معاكم كاع في من وجدت رمضان، جبدته من ال congélateur درته في ال four مع بطاطا، على خاطرش نسيبكم يبغي البطاطا مقليه، انا ما ناكلش، ما نبغيش ناكل زعما الزيوت بزاف. هذيك البطاطا مقلية كل يوم كيقرب المغرب يوض يجيب على امه ديك الطبسي تاع البطاطا مقليه، نقول لها حشمتني تحسب كاع مانيش نطيب لك، الطابله معمره ما تجيش بلا بطاطا، ما تجيش بلا الفريت. هي تقول لي علاه راكي طيب ما ديريش الفريت، تقولي انا ندير بك وبلا بيك، زعما نقسم معاك وصاي. وطاجين تاع الحلو تاني زعما غير انا نبغيه، انا ناكله، نحط هذا الطبسي صغير حدايا ناكل، زعما غير هكا le charme، ما انا غير حبه برقوق ناكلها من هذاك الطبسي كاع. ايا ودرت هنايا les boules de riz مع هذا مع ال macédoine، وهذا مكان. وثاني ما سنيش نصور معاكم بزاف بزاف، هي شوفوا ما عنديش الوقت في رمضان و parce que انا ثقيلة و programme تاعي ماشي كيما تاع كل يوم، وتاني شنو نقول لكم، مخروضه وصاي والله العظيم. حتى الطابله زعما نغبنت باش صورت لكم هاد الفطور، قلت لكم parce que نسيبكم يتحول في رمضان، يا ربي ما يتفرجش الفيديو، فضحته صاي، فضحته اليوم فضحته. شوفوا في الفطر هو يعاونني des fois، علاش تليفونه يصور غاية، des fois هو يعطيني تليفونه باه نصور. بصح في رمضان لا، في رمضان يدير طبايع. نقعد كي نبغي نصور، des fois نبغي هكا نصور لكم طابله، ايا يقعد يدير في يديه ولا يلعبها، باغي ياكل ديك الحية ولا هكا يغمس، ولا هو ما يكونش كاع عينه ياكلها. يشوفني حطيت ال portable ولا يقول لي ما جوعتيش بن عمي؟ كاع النهار وانتي صايمه وقاعدة تصوري. ايا زعما اليوم غير على خاطركم راني نصور، ما تحشمونيش. خلوا لي like وخلوا لي des commentaires شابين وبارطاجوا لي في الفيديو مع صحاباتكم ومع حبيباتكم. وهذه هي. هنا نهار واحد اخر درت فيه تاني macédoine presque كل يوم نديرها. des fois ندير كيسموه، des fois ندير روز، des fois ندير خضرة هكا. ودرت هذا الدنجال، ويا البرانيه يجي شباب بزاف هذا. بعد ال plat نموت عليه نتاع الدنجال، في وسطه كفته ونديرها غير ب la sauce، و des fois نديرها في ال four وندير فوقها ال fromage. و des fois من نكون دايرة déjà des plats اللي فيهم الفرماج كيما اليوم ما نديرش. ودرت الكيش، راني دايرين couche لتحت بالسلق وفوقها الفرماج، ومن بعد درت دجاج واه قطعته قليته مع البصل ودرته من الفوق وربيت الفرماج، جا شباب بزاف. انا بعد الكيش نبغيه، وتاني يعجبني من حجم عائلي، هذه تشد لنا يومين، ماشي كيما نقعد ندير بالحبه هكا تاع les barquettes، اليوم نعاود نديرها دوا ونعاود، فهمتوا؟ زعما انا كنت داسه في ال congélateur les barquettes، بصح كي des fois ما نخليهم، نقول الايام اللي ندير الكاطو وكاع يعاونوني، زعما ما نكترش على روحي الطياب. هي الكاطو زعما دروك mais راني ندير المونتاج، راني دايرة زوج تاع les gâteaux تاع العيد، راني l'avance. ايا بصح مازال بالك نزيد واحد ولا زوج باش مع التالي نتهلا في روحي للعيد ان شاء الله. ودرت تاني هاد الكاطو، هذا غير اعاده تدوير. إيه استغفر الله، هذا صاي نهار واحد اخر، راني دايرة الكيش بقالي من البارح، وهذا النهار اللي وريتكم هذاك تاع البارح وريتكم الكيش، واليوم غير بقالي هذا الكيش اللي بقالي حطيته. وزد درت هذاك الكغاتا غير بالدجاج اللي بقالي، مانيش عارفه كان باقي لي دجاج باش هكا طيبت بيه. l'essentiel زدت معاه شوية بطاطا هكا rondelles قليتها، ايوا وكثرت الفرماج، درت كريم، درت هذيك نسيتها، la crème البيضة تاع اللي طيبوا بها، ودرت الفرماج تما، ما تعبت عليه، ما درت بيشاميل ما درت والو. هنا راني نوريكم في حريرتي parce que اليوم جات شابه هاد الحريره تاع اليوم، جات مزينتها بنينه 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 بنينه. ايا وصاي، هذا ما بغيت نقول. حسيت روحي هدرت بزاف tellement ما فيش عام ما خرجت لكمش. هي اليوم جيتكم بديك الطاقه، خرجت كاع مع لي قاعدة وحدي، زعما غير ساكته كاع ما نهدرش. قبل au moins كنت ندير chaque fois ندير فيديو نهضر بزاف. هي اليوم من داك في شعال ما هضرتش، نطلقت شي سكتني. كيما قلت لكم ما تنسونيش بال commentaire parce que هو اللي طلع هذا اللي طلع الفيديو. و des fois نعرفكم بلي تتفرجوا تنسوا باش ديروا like. اي المهم من بعد مور الحشا قلت لكم غير نغسل المواعين، يأذن عليا العيشه، نتوضى بالخف ونغدا انا ونسيبكم. هنا صاي نولوا حباب، هنا نتصالحوا. الصباح يكون متحول، بصح في مور الفطور كي يفطروا كاع هيا صاي يولي كي بكري. هيا نتقاودو نغدو نصلاو، نروحو نصلو التراويح. هنا ما نشرح، هنا رانا مولين التراويح. من بعد كي ندخل للدار هو يدودر شوية و des fois يقعد يقصر مع صحابه وانا نجي نتقهوى. زعما هاد العام ما درتش حاجة كبيرة كاع هكا باش السهرة ولا. déjà ما العام اللي فات كنت نروح للصاله وندير، هاد العام والو، غير هنايا عند بلاصتي، عند راسي، نجيب ديك القهوة في داك الفنجان الجديد اللي شريته، جاي شباب cute صغيور غير تاع قهوه. هاد الشامية نجيب غير morceau صغير، هاي هنا راه يبان كبير، déjà هذا ال sous-tasse صغير، نجيب غير طرف صغير، مانيش نقد ناكل. déjà حقا ما قلت لكمش درت la taille قداه وليت، نقصت علامة كاع داك الريجيم اللي كنت دايرته بكري وكنت نتعب زعما باش ننقص وما نقصتش. هذا رمضان علامة نقصت. هيا قلت لكم نجيب غير هاد شوية تاع الشاميه، قهوة هكا بلا سكر و flan. des fois نجيب، des fois لا، des fois ندير flan تاع caramel، des fois هكا شوكولا ولا، مهم حاجة simple. dessert ما درتش بزاف هاد الخطره، زعما ماشي مداري نوع هاد العام ما والو. هيا هنا راني نوريكم زعما راني نشوف الديكور اللي راني دايرة تاع رمضان. هذا هو الروتين تاع اليوم، ان شاء الله نكون خفيفة عليكم. نتلاقوا في الفيديو الجاي، استنوني ان شاء الله حتى الروتين تاع العيد. تهلاو في رواحكم وعقوبة العام الجاي ان شاء الله.